لي فيتامين انترودكسيون. في ترمز لنا لكلمة فيتامين مكونة من زوج كلمات، فيتا ترمز للفي، امين اللي هي هذاك لو جروبمون امين اللي هو ان اش 2. هو هنايا قالوا لك با توت لي فيتامين اون ان راديكال شيميك ان اش 2، تسمى هما صح سموهم فيتامين على جال كلمة ان اش 2، بصح ماشي كامل لي فيتامين لقاو عندهم الان اش 2 هذو. Ce sont des substances organiques مواد عضوية de faible poids moléculaire، عندهم الوزن الجزيئي تاعهم يكون ضعيف. ne sont pas énergétiques، ماشي طاقوية، ماشي كيما les glucides ou les lipides ou les protéines. les glucides les lipides normalement هكا sont des cofacteurs des enzymes nécessaires au métabolisme. هما عبارة عن شغل مرافقات هكا ولا لواحق تاع les enzymes. باسكو عندنا دي زونزيم ما يقدروش يخدموا خدمتهم حتى يكون عندهم ان كوفاكتور. تسمى هادوما لي فيتامين يشكلوا لنا لي كوفاكتور اللي يسهلوا لنا الخدمه تاع الانزيم تاعنا في الميتابوليزم. لوم ne peut pas les synthétiser، ما يقدرش يخدم لي فيتامين، بصح كاينين دي زيكسيبسيون. كاين elles doivent être apportées en faible quantité par l'alimentation. لازم كي تناولوهم بفابل كونتيتي، شغل لا كونتيتي تاعهم تكون صغيره في الاليمونطاسيون، ماشي نكثروا منهم. sont fragiles يكونوا هشة باسكو يتقاسوا بلا شالور ولا لا لوميير ولا لا قادرين يتشوهوا. sa surgélation ولا la congélation تاعهم modifie un peu la teneur en vitamines des aliments. دكا كيما لي زاليمون تاعنا اللي نحطوهم يتكونجلاو، لا تونور تما نسبة الفيتامينات فيهم تبقى يموديفيها لك شوية، تسمى ماشي بزاف كي ندير لهم اون كونجيلاسيون، تسمى ينقص شوية الفيتامين فيهم كي نحطوهم يتكونجلاو. عاد يقول لك لازم ناكلوهم فري. لا ستيريليزاسيون دي زاليمون تسمى التسخين تاع لي زاليمون، ولا كي شغل هذيك يحطوهم سخونين كي شغل تطهير اون ميم طون كي شغل يدير لهم لا فابور. بارت واش درنا هاد لا ستيريليزاسيون دي زاليمون، درنا اون بارت تاع لا فيتامين سي، تسمى يبردينا الفيتامين سي اي دوطخ فيتامين سوف لا فيتامين بي بي، و لي زوطخ فيتامين ثاني كي صرا لهم اون بارت غير لا فيتامين بي بي كي نديرو لها الاليمون نديرو له اون ستيريليزاسيون. لا فيتامين بي بي هي الوحيده برك اللي ما تتبرداش، تسمى اللي ما نفقدوهاش، باقي لي فيتامين كامل نفقدوهم بلا ستيريليزاسيون. Les vitamines hydrosolubles perdent son efficacité si nous les stockons longtemps. C'est pour ça on doit les consommer frais. قال لك دوكا لي فيتامين هيدروسولوبل كي نستوكيو لي فيتامين هيدروسولوبل اللي يكونوا في لي زاليمون، هذوك لي زاليمون كي نستوكيوهم بزاف يفقدوا دوكا هذوك لي فيتامين كشغل الفعاليه تاعهم. دوكا الماكله نحطوها كشغل نديروها كونجيلاسيون كبيره، زعما نخليوها واحد الشهر ما كليناهاش، ولا هذيك لا كونجيلاسيون تنحينا كامل، قادره تنحينا كامل لي فيتامين هيدروسولوبل اللي يكونوا في هذيك الماكله. تسمى على بالي يقول لك لازم ناكلوا لي زاليمون يكونوا فري. ليبوفيتامينوز اللي هي نقص الفيتامين، عندنا لا فيتامينوز اللي هي انعدام الفيتامين، ليبر فيتامينوز هي فرط في الفيتامين. هادو دوكا حبوا برك يقولوا لنا باللي كشغل الحاجات السلبيه اللي قادرين يجونا من الفيتامين. عندنا يا اما ليبوفيتامينوز اللي هي يكون عندنا نقص في الفيتامين، تسمى لهنايا قادرين يجونا اعراض. لا فيتامينوز هي انعدام الفيتامين يديروا لنا مرض. ليبر فيتامينوز هي كي يكون ناكلو واحد ياكل بزاف هذيك الفيتامين ثاني كيبانوا عليه اعراض واحده اخرى. لا كلاسيفيكاسيون دي فيتامين، عندنا لي فيتامين هيدروسولوبل اي لي فيتامين ليبوسولوبل. لي فيتامين هيدروسولوبل عيطوهم هيدروسولوبل باسكو يذوبوا في الماء، سولوبل دون لو. واش هما هاد لي فيتامين هيدروسولوبل؟ كاين بي 1 بي 2 بي 5 بي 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 6 بي 8 بي 9 بي 12 سي. وليبوسولوبل هما اللي يكونوا انسولوبل دون لو، تسمى ما يذوبوش في الماء، صح سولوبل دون لي زوتر سولفون، صح في المحاليل الاخرين كيشغلوا العضويه يكونوا يذوبوا فيهم. وشكون هادوما لي فيتامين؟ هما الا دي او. بون في فيتامين في الكلاسيفيكاسيون تاع لي فيتامين باش تعرفوا شكون هما لي زيدروسولوبل ولا لي ليبوسولوبل. كاين واحد لي فراز هكا تفكروهم. في لي زيدروسولوبل تفكروا هاد الجمله اللي هي في بليده نهار الخميس لو 16 ديسمبر 2021 اللي هي لا دات اللي نجوزو فيها ليكزامان نشري قرعه بيبسي. في بليده تفكروا ترميز تاع 0.9 معناتها 9 فيتامين هنا في لي زيدروسولوبل.
ومن بعد بليدات دور على تختها الاولى اللي هي البي، ومن بعد الخميس 5 معناتها بي 5 الفيتامين بي 5. الساس ادو منها الان 6 الفيتامين بي 1 والبي 6، والدوز تاع ديسمبر ادو منها البي 12. من بعد 2021 كاين نيميرو 2 هو اللي راهم دوبلي سما ادو الفيتامين بي 2. ومن بعد بيب سي ادو الفيتامين بي بي اللي هو نفسه الفيتامين بي 3، والسي هي فيتامين سي. والليبو سولوبل تفكروا كلمه دوكا ولا دوكا يعني، واللي هي اللي فيها فيتامين دي والفيتامين او والكا والا. داكور. دوكا نروحوا لي فيتامين هيدروسولوبل. لي فيتامين هيدروسولوبل قالك با دو ستوكاج دون لورغانيزم، تسمى ما يقدروش يتخزنوا دون لورغانيزم، بصح كاينين دي زيكسيبسيون. قالوا لك ليكسي فا سيليميني باغ لي زورين ولا لي فوا بيليار، تسمى ليكسي تاع لي فيتامين هيدروسولوبل اللي تطرح لنا من لي زورين، تسمى من البول والاخرين، ولي فوا بيليار اللي هما في العصاره الصفراويه peuvent circuler librement sans transporter. يقدروا يتحركوا وحدهم كشغل ليبر بلا ما يتصرى لهم يكون معاهم ان ترونسبورتور، تسمى يسيركوليو وحدهم، ماشي لازم يكونوا مرتبطين بعفسه باش يسيركوليو. هذه هي. وثاني ثاني هذه هي. بصح كاينين دي زيكسيبسيون ثاني، والاكسيبسيون شنو هي؟ هما لا فيتامين بي 6 اللي هي بوتيتر ستوكي دون لي موسك، يقدر تستوكا لنا في لي موسك، ولا فيتامين بي 12 تقدر تستوكا لنا في لو فوا، في لي غلوبول روج، في لي غان اللي هما لي غان اللي هما الكليتين، وفي لو سيرفو في المخ. هادوك لي زيكسيبسيون تاني باش تشفاو لهم في لي فيتامين هيدروسولوبل. عندك لو بي 6 البرونونسياسيون تاعو تشبه البيسبس. البيسبس هو موسك، تفكروا مالا بلي البي 6 الستوكاج تاعو يكون في الموسك. والبي 12 تاني كاين واحد الجمله تاني تفكروها اللي هي باسكو عنده بزاف لي سونتر اللي تستوكا فيهم، اللي هي خممت في الملكه اللي نحاو لها كبدتها وشربوا دمها. خممت باش نخمو بالمخ تاعنا، الوغ نجبدو منها لو سيرفو. ومن بعد الملكه اللي هي لا غين نجبدو منها لي غان، ونحاولها كبدتها لو فوا وشربوا دمها. الدم فيه لي غلوبول روج، لي غلوبول روج، وهادو هما لي سونتر تاع اللي تستوكا فيهم الفيتامين بي. داكور. دوكا les vitamines liposolubles. Les vitamines liposolubles peuvent être stockées et accumulées dans l'organisme. قال لك يقدروا يتخزنوا ويتجمعوا لنا في l'organisme كيما في le foie ou le tissu adipeux، كيما في الكبده والنسيج الدهني. ne peuvent pas circuler sans transporter، ما يقدروش يتحركوا بلا ما يكونوا مرتبطين بان ترانسبورتور. قال لك peuvent être libérés en cas de besoin des cellules، تسمى يقدروا يتليبيراو لنا كشغل يتحرروا لنا en cas de besoin des cellules، تسمى دوكا هما بيس يكونوا مستوكيين، تسمى لي بيزوان تاع لا سيلول زعما كي تكون تسحق من هذيك لا فيتامين يقدروا يتحرروا لنا من هذاك لو تيسيو اديبو ولا لو فوا باش يلبيو الحاجات تاع هذوك لي سيلول. لو ميتابوليزم تاع لي فيتامين. لو ميتابوليزم تاع الفيتامين اللي هو الكاتابوليزم ولا الانابوليزم تاع الفيتامين. الكاتابوليزم الهدم، الانابوليزم البناء. نبداو لا ديجيستيون اي لابسوربسيون دي فيتامين ليبوسولوبل، تسمى الهضم والامتصاص تاع لي فيتامين ليبوسولوبل اللي هما الA D E K sont en étroite relation avec les lipides، تكون عندهم علاقة مع لي ليبيد باسكو ce sont des vitamines liposolubles. liposolubles كشغل عندهم relation مع لي ليبيد. Elles sont absorbées dans le duodénum et le jéjunum sauf la vitamine K2 absorbée dans le côlon. قال لك تسمى كامل لي فيتامين ليبوسولوبل يكونوا يصرى لهم الامتصاص او نيفو دو duodénum و لو جيجونوم، برك لا فيتامين K2 اللي يصرى لها الامتصاص او نيفو دو كولون. قال لك باسكو لو كولون هو لو ليو دو سينتيز تاع هاد لا فيتامين K2. وباش نشفاو على K2 بلي يلحق في الكولون كي شغل يصرى لابسوربسيون تاعكم في الكولون، الكا كولون كي شغل راهم يبداو بنفس النطق تاعهم كيما لهنا كا 2 كا كولون كيف كا، تسمى كيف فيتامين كا 2 وين صار لابسوربسيون في الكولون. ثاني قال لك لو كولون هو الليو دو سينتيز دو سا سينتيز تاع لا فيتامين كا 2، تسمى المكان وين تخدم لنا لا فيتامين كا 2 هو لو كولون. L'absorption des vitamines hydrosolubles nécessite des transporteurs spécifiques. قال لك الامتصاص تاع les vitamines hydrosolubles يسحق des transporteurs spécifiques et maximal جيجونوم et minimal ليليون. تسمى دوكا باش تصرا لهم لابسوربسيون هاد لي فيتامين هيدروسولوبل. لي فيتامين هيدروسولوبل باش تصرا لهم هذيك لابسوربسيون لازم يسحقوا دي ترانسبورتور، يكونوا دي ترانسبورتور ماكسيمال، تسمى يكونوا بزاف او نيفو دو جيجونوم و مينيمال او نيفو دو ليليون، تسمى يكونوا قلال بزاف هادوك لي ترانسبورتور او نيفو دو ليليون.
à l'exception la vitamine C et la vitamine B12 تكون ماكسيمال إليال. تسمى لي ترونسبورتور اللي يسمحوا لنا الامتصاص تاع الفيتامين سي والفيتامين بي 12 يكونوا بزاف في الإليون، بصح في لو جيجونوم يكونوا قلال. بصح باقي لي فيتامين العكس، باقي لي فيتامين لي ترونسبورتور اللي يسمحوا بالامتصاص تاعهم يكونوا بزاف في لو جيجونوم وقلال في الإليون. Les vitamines liposolubles ont une élimination lente. تسمى les vitamines liposolubles تاعنا ال ADEK تكون عندهم élimination lente كي شغل كيفاش يقولوا لهم إليميني، كي شغل الإلغاء تاعهم يكون بطيء. علاش يكون بطيء؟ أقل ماشي علاش، كي شغل واش يقدر يسبب لنا كي يكون بطيء؟ يقدر يسبب لنا لو ريسك ديبر فيتامينوز. تسمى دوكا هما دوكا عندهم إليميناسيون بطيئة، الواحد يقعد غير ياكل في هذاك الفيتامين، دوكا ياكل كلاه صباح او كلاه عشيه او كلاه تسمى قادر يولي عنده فرط في الفيتامينات. وليليميناسيون تاعهم تكون باغ فوا بيليار او اورينير، تسمى العصاره الصفراويه ولا اورينير عن طريق البول. Les vitamines hydrosolubles sont éliminées par les voies rénales. L'élimination des vitamines hydrosolubles كيف تكون بلي voies rénales المجاري البوليه، soit sous forme inchangée ou sous forme de métabolites. تسمى قادرين يتيليمينيو كيما راهم على شكل فيتامين. باغ اكزومبل فيتامين A تيليمينا لا الفيتامين باغ اكزومبل B12 تيليمينا B12، بصح قادرين يكونوا sous forme de métabolites كي شغل ديريفي تاع هذا الفيتامين. تسمى يكون فيتامين موديفيي، يعيطوا له هذاك فيتامين موديفيي ميتابوليت. قال لك aussi peuvent être éliminés par la sueur. قال لك ثاني هذوما لي فيتامين هيدروسولوبل يقدروا يتلغوا ولا يطرحوا برا par la sueur عن طريق العرق. pas de risque d'hypervitamineuse. تسمى هذوما ما عندهمش لي ريسك تاع الفرط تاع الفيتامينات، بيسك راهم كل ما يكون عندنا اكسي يتيليمينا، كل ما يكون عندنا اكسي يتيليمينا. ماشي كيما لي فيتامين ليبوسولوبل قادر يدير لنا ان ريسك ديبر فيتامينوز، تسمى قادر يدير لنا فرط في الفيتامينات خاطر ليليميناسيون تاعهم تكون لون. دوكا نروحوا لي فونكسيون. لي فونكسيون بيوشيميك دي فيتامين. عندنا كونزيماتيك، معناها عندهم دور تاع ان كونزيم يسهل العمل تاع الانزيم تاعنا، اللي هما بليزيور فيتامين عندهم دور تاع ان كونزيم. عندنا اون فونكسيون هرمونال بور لا فيتامين A D. عندنا اون فونكسيون انتي اوكسيدونت بور لا فيتامين سي والاو. وعندنا ان كوفاكتور دو كواغولاسيون، تسمى كي شغل عامل تخثر كيما الفيتامين K. تانيك لا فونكسيون هرمونال باش تشفاو على لي فيتامين اللي يدخلوا فيها. تفكروا نعرفوا كامل الهرمون تاع الادرينالين واللي نقدروا نكتبوه هرمون ا دي. سما لي فيتامين اللي يدخلوا في اللي عندهم هاد لا فونكسيون هو الفيتامين دي والفيتامين ا. ومن بعد لا فونكسيون انتي اوكسيدونت شغل الحرف الاكس هو اللي هو باين كسي، تجبدوا منها سي والاو كسي. ومن بعد لي كوفاكتور دو كواغولاسيون هنا باينه، مادام الكواغولاسيون تبدا بالكا سما الفيتامين كا هو اللي عنده هاد لا فونكسيون. داكور. دوكا نروحوا لو ميكانيزم دون كارونس فيتامينيك، تسمى العملية نقص الفيتامينات. واش قادرة دير لنا هنايا لي بيرت؟ هما منين يجينا هاد نقص الفيتامينات؟ قادر يجينا من دي بيرت كي شغل كيش يقولوا يبيردي هكا، كي شغل يفقد مال. منين يجونا هاد لي بيرت؟ من المال ديجيستيون كي شغل الاكل السيء، ولا المال ابسوربسيون انتستينال، ولا كي يكون عنده خلل في الابسوربسيون تاعو على مستوى الامتصاص تاعو على مستوى المعي تاعو. لهنايا وين يصراو له دي بيرت. عندنا لي زوغمونطاسيون دي بوزوان، تسمى زياده الاحتياجات تاعو. ثاني قادره دير لنا اون كارونس فيتامينيك، تسمى يقعد غير يستهلك في لي فيتامين حتى يخلصوا له لي فيتامين، يبداو يخلصوا له وينقصوا له لي فيتامين، يولي بكا تاع اون كارونس، تسمى يولي عنده نقص في هذوك الفيتامينات. وين يصراو لنا هاد لي زوغمونطاسيون دي بوزوان؟ عند لي غروسيس. تسمى باغ اكزومبل المراه اونسانت باينه بلي وليدها ثاني راهو يكونسومي معاها هذوك لي فيتامين، حتى كي راهو يكونسومي المراه هذيك اونسانت قادره يصراو لها دي كارونس فيتامينيك. لا ديمينيسيون دي كاباسيتي دو ستوكاج دي سيلور، تسمى لهنا يكون عنده نقص في القدرات تاع لي تيسيو تاعو على تخزين هاد لي فيتامين. عندنا بليزيور فيتامين سون ستوكي دون لو فوا، كاين بزاف فيتامينات يستوكاو لنا كشغل يتخزنوا في لو فوا في الكبده اونكا دي باتوباتي. دوكا en cas d'hépatopathie s'il y a un manque de vitamines. قالك دوكا هاد ليباتوباتي هذه هي مرضى تاع الكبده، مرض كبدي يؤدي الى نقص سعه تخزين الكبد وبالتالي نقص الفيتامينات. تسمى هاد المرض كيشد الكبده
الكبده تاعنا تنقص السعه تاعها، تسمى ما توليش تخزن بزاف فيتامينات، وبهذا يولي هذاك العبد اللي يكون عنده هاد ليباتوباتي في حاله كارونس فيتامينيك، تسمى يولي عنده نقص في الفيتامينات. عندنا ان ديزيكيليبر دو لا راسيون اليمونتير، تسمى اختلال التوازن تاع الحصه الغذائيه قادر يدير لنا ان كارونس فيتامينيك. وعندنا اون بريز دونتي فيتامين. وشنو هما لي زونتي فيتامين؟ هما العكس تاع الفيتامينات، تسمى هما المواد المثبطه للفيتامين كشغل هكا. تسمى كي يكونوا عندنا بزاف لي زونتي فيتامين، لي فيتامين حينقصوا ديراكت، بيسك حينقصوا يولوا في ان كارونس فيتامينيك. دوكا لو ديزيكيليبر دو لا راسيون اليمونتير، اختلال التوازن تاع الحصه الغذائيه. عندنا لوغمونطاسيون دي زاسيد غرا انساتوري. L'augmentation, qui dit dans les acides gras insaturés dans la ration alimentaire, et dans l'augmentation des besoins en vitamine E. تسمى لهنايا وين يدير لنا اختلال التوازن. زيادة les acides gras insaturés في الحصة الغذائية، تسمى كي ناكلو بزاف les acides gras insaturés يصرى لنا l'augmentation des besoins، تسمى الاحتياجات تاعنا الفيتامين E تزيد بزاف. Un régime hyperprotéidique يدير لنا l'augmentation des besoins de vitamine B6. تسمى هذا الريجيم hyper protéidique تسمى ان ريجيم يكون فيه بزاف البروتينات. الواحد يتبع ريجيم كيشغل حميه، هذيك الحميه لازم ياكل فيها بزاف بروتينات. كي ياكل بزاف بروتينات لهنا وين يولوا عند الاوغمونطاسيون دو بيزوان، احتياجات العضويه تاعو تحتاج بزاف ياكل فيتامين بي 6. فعندنا ان ريجيم ايبر جلوسيديك، تسمى ياكل يدير ريجيم حميه يكون ايبر جلوسيديك غنيه بالجلوسيد بالسكريات. لهنايا العضويه تاعو صار لها اوغمونطاسيون دي بيزوان اون فيتامين بي 1، تسمى البي 1 يولي يحتاجو بزاف على خاطر كلا بزاف ماكله معمره بالجلوسيد. اون كا دالكوليزم كي يكون عنده ادمان في الكحول، لوغمونطاسيون دي بيزوان اون فيتامين بي 1 اي زوت. تسمى كي يكون عنده ادمان على الكحول العضويه تاعو دير لنا اوغمونطاسيون دي بيزوان، تولي محتاجه بزاف الفيتامين بي 1 ولي زوتر فيتامين. لحنا تانيك قلنا بلي كي ناكلو بزاف البروتين نسحقو بزاف فيتامين بي 6. تفكروا جوغ الواحد كي يروح يدير المسكيلاسيون من بين اللي مشكل اللي يخدم عليهم هو المشكل بيسابس. اسمه البيسابس يفكرنا في البي 6 صح. مور لا مسكيلاسيون جوغ يفو توجور يعني لازم ناكلو البروتين. تسمى بهذه تفكروا بلي البروتين يسحق البي 6 والبي 6 يفكرنا فيه البيسابس. ومن بعد تانيك الواحد كي ياكل السكر لازم يزيدو لي بوزوان تاع الفيتامين بي 1 باش تفكروه. جوغ تفكروا بلي جوغ الواحد كي ياكل السكر يحس روحو هكا، جوغ يطلع له المورال يحس روحو بيان. تسمى تفكروا نسحقوا هنا الفيتامين بي 1. تاني في الالكوليزم الواحد كي يشرب الكحول جوغ يحس روحو بلي راهو بيان. تسمى تاني هنا لي بوزوان اللي يزيدو هو اللي يزيدو لنا هما لي فيتامين بليتو الفيتامين بي 1. داكور. نروحوا لي زونتي فيتامين. لي زونتي فيتامين كيما هضرنا عليهم هما المعاكس تاع الفيتامين، شغل هي ماده تنحي لنا العمل تاع الفيتامين كي شغل ترجعها ما يكزيستيش. عندنا ما بيناتهم عندنا لافيدين، لا تياميناز اي لا كومارين. لي كومارين نبداو بلافيدين. لافيدين سي اون بروتيين ثيرموسونسيبل، هي عباره عن بروتين حساس للحراره دو بلون دوف، نلقاوه في بياض البيض. فورم ان كومبلكس افيك لا بيوتين، هو واش يدير لنا يشكل لنا معقد مع البيوتين. تسمى كي تلاقى لافيدين اللي هو لونتي فيتامين بي 8 مع لا فيتامين بي 8 يشكلوا لنا معقد ما بيناتهم. كي شكلنا هذاك المعقد ما بيناتهم شغل ينحي لنا الخدمه تاع الفيتامين بي 8 au niveau de l'intestin ce qui empêche son absorption. تسمى دوكا كي راح يلصق لنا هاد لافيدين في الفيتامين بي 8 يشكلوا لنا معقد، هذاك المعقد يمنع على الانتستان باش يمتص لنا البي 8. هذه هي. نروحوا لا تياميناز. سي اون انزيم كي ديتروي لا تيامين فيتامين بي 1. هي عباره عن انزيم اللي يكسر لنا ولا يهدم لنا الفيتامين بي 1. كي شغل يهدمها تولي ما تكزيستيش، تسمى لهنايا راحت لنا الفيتامين بي 1. قال لك elle se trouve dans la chair crue اللي هو اللحم الخام de certains poissons d'eau douce. هاد مادة لا تياميناز هي لونزيم اللي تهدم لنا الفيتامين بي 1. وين نلقاوها في لا شير كرو. هاد لا شير كرو وشنو هي اللحم الخام. وشنو هاد اللحم الخام؟ نلقاوه في بعض انواع الاسماك يكون عندهم هاد لا شير كرو. فهاد لا شير كرو تاعهم نلقاو لونزيم اللي هي لا تياميناز اللي تهدم لي الفيتامين بي 1. نروحو دوكا لي كومارين. لي كومارين سو سون دي سوبستانس اودورونت دو سيغتان فيجيتو، تسمى هي عباره عن ماده عطره تاع بعض المواد النباتيه. سو سون دي زونتي فيتامين كا، هما عباره عن انتي فيتامين كا لو تريتمون دونتي كواغولون.
تسمى على بالنا بلي فيتامين ك شغل هو عنده دور تاع عامل تخثر، سي ان كوفاكتور دو كواغولاسيون. صح كي نديروا له لي كوماغين هادوما اللي هما دي سوبستانس اوتورونت، هما عباره عن مواد عطره نلقاوهم في النباتات، واش يديروا لنا هما دو زونتي فيتامين ك، تسمى يحبسوا لي الخدمه تاع الفيتامين ك. تسمى ثاني هو عباره عن علاج مضاد للتخثر. كيما الفيتامين ك هي كواغولون شغل عامل للتخثر، لي زونتي فيتامين ك هما العلاج مضاد للتخثر. هذه هي دوكا لا نوسيون ديبوفيتامينوز. شنو هي لا نوسيون ديبوفيتامينوز؟ كاينين 4 ايتاب. تسمى واحد كيفاش يعرف روحو بلي راهو في فقر من الفيتامينات. انا اولا وشنو هاد المراحل؟ اولا لا ديمينيسيون دي ريزيرف فيتامينيك دون لورغانيزم. تسمى المخزون في الفيتامين ينقص في العضويه، لي ريزيرف. لا الاحتياط تاع الفيتامينات معناتها ينقص في العضويه. العفسه الدوزيام لاباريسيون دي سيني بيولوجيك، واش يصراولو مور ما ينقصوا له الاحتياطات تاع الفيتامينات في العضويه تاعو، يبداو يبانوا عليه اعراض بيولوجيه. بعد عندنا لاباريسيون دي مانيفيستاسيون كلينيك نون سبيسيفيك، يبداو يبانوا له كشغل يظهروا له اعراض كلينيك عياديه غير مخصصه. كشغل عياديه كيفاش غير مخصصه؟ كشغل تبان عند اي واحد يكون مريض. لا باغ اكزومبل واحد اللي يكون عنده لا غريب، وواحد اللي يكون عنده الحمى، كشغل يبان عندهم تقريبا نفس الاعراض. هادو هما لي زاباريسيون دي مانيفيستاسيون كلينيك نون سبيسيفيك. صح لهنايا اذا طولت الحاله، سي لا كارونس بيرسيست، تسمى اذا بقات نقص الفيتامين هذاك بقى بزاف، il y a une apparition des manifestations cliniques spécifiques peuvent être irréversibles. تسمى كي يكون عنده نقص بزاف، نقص حاد في هذاك الفيتامين وما عالجوش، لهنايا يبانوا عليه اعراض سبيسيفيك، اعراض خاصه، وهذوك الاعراض نلقاوهم غير في امراض معينه، وهذوك الامراض بتاتر يكونوا irréversibles، تسمى غير عكوسات، تسمى ما نقدروش نداويوها. هذا ما كان. هذا واش فيها الجينيراليتي تاع لي فيتامين.